بومبة شي هذه ولا شن فيه؟ هذه بومبا بتاع البنزينه. اول مرة نشوف طيارة تخرب وليا تنزل. متزوج ميكانيكي، ايش دخلك انت نازله اصلا؟ اسمع، نحن معروفة من زمان، سيارة تعطل دفوا. شو ندفوا كيف؟ شو حسستني ان هي اوبل كورسا كامبيو عادي اوتوماتيك يعني. قعدت تقول لي جينيسيس يا باتي، جينيسيس. كان قعدنا على الاوبل، الله الله ايام الاوبل، ذكرياتي كلها في الاوبل. تتذكر يوم نمر في شارع كان بالاوبل، ما كنت تطلع تشوف. غيرين اوبل تو غنعدوا ماشيين دفوا زرده السيارة. ولا زعيم. دفوا السيارة. هاي. دفي معه. ندف. دف تعال. دف يا حاجة، فيني وجه مش وجه زرادي، فيني وجه نكد وغمره والله مش كله. كيف بومبة شي يعني؟ هذه بومبتشيه. كيف ولعت وطفت. كيف ريتا، يصير؟ مش نقول لك دفوا دفوا دفوا. هاي. هات. دفوا. بومبتشيه قلنا لها غيرها يا حاج. مش هذه كميشة كوشانيتي. سودة. كوشانيتي يا ليت. هذه ميشة سودة مش كوشانيتي. جيبنا احنا جينا. تقدر تحيل عظيمة يا سالم. دفي والله نكمل عليك كمان. قلت لكم دفوا دفوا يا تعبانين، شنو عرفكم انتم في جينيسيس يا باتي؟ جينيسيس. دف يا باتي، دف يا باتي قسما. طيب ولا يا حاج توزع نوزع انا من الاول. ولا يا حاج ولا القسم الثالث. دف يا ريت، دف يا يا ريت. حاج دهشنا يا حاج. هي تولع هيك من فضلك. ولا.